Bon السلام عليكم ناسي وحبابي و les fans اللي يحبوني ويموتوا عليا. جيتكم اليوم وصفه شابه واقتصاديه، خبز بالزبده. نسحقوا طرف خبز تاع مخبزه تاع عمي عمر وشوية زبدة. كيما راكم تشوفوا خبز بالزبده حاجة formidable والله غير délicieux. سيفو واش شوف. السلام عليكم. اليوم نديرو un plat traditionnel اللي هو المحوته à base de poulet haché، بزاف بنين وسهل à réaliser. شوفوا معنا دوك نبداو في la recette تاعنا. Les ingrédients هما la viande hachée، زنجبيل مرحي، فلفل كحل، ملح، موطارد، معدنوس، حبه بيض، بصل، حميصه، وعندنا الزيت. Pour commencer نديرو la farce ديالنا. انا عندي poulet haché، نقدروا تانيك نديرو dinde hachée، نقدروا نديرو la viande hachée تانيك، حبه تاع البيض، فلفل كحل ما نديروش بزاف باش ما يجيش épicé بزاف، نديرو زنجبيل باش نحو ال goût تاع الدجاج، باش نحو ديك الصفاره تاع الدجاج، نديرو شوية ملح ونديرو شوية la moutarde. نخلطو la viande hachée تاعنا bien حتى البيض و les épices يدخلوا كامل في القلب تاع اللحم. Voilà la viande تاعنا تخلطت مليح. دوكا نديرو la forme ديالو، نروحو نديروها en forme de poisson. Voilà رانا كملنا les boudins تاعنا en forme de poisson. نروحو نديرو la sauce. Alors نديرو الزيت، القدرة تكون سخونة bien sûr، بصل نقليوه في الزيت، البصل تاعنا بدا يتقلى، نديرو الحميصه اللي راهي déjà نص طياب، ونبداو نديرو les boudins ديالنا، نروليو في la farine ونحطوه يتقلى. نزيدو ال deuxième. وشنو les boudins تاعنا كي نديروهم في la farine ونديروهم في يتقلاو، لازم ما نبقاوش نمسو فيهم، نخلطو فيهم، نخليهم حتى يشدو la forme، يبداو يطيبوا من تحت يحماروا باش نقلبوهم. ولا شفتوا باللي القدرة ديالكم نشفت، زيدوا شوية زيت من الفوق. بداو يتقلاو هكذا. درنا حنا astuce هذه تاع la farine، علاش؟ باش يجينا السوفلي، يجينا la viande hachée تاعنا خفيف وفارغ، ما يجيش معبص. Voilà دوكا la viande تاعنا راهي تقلات، نروحو نديرو نمرقو la sauce تاعنا. نديرو شوية الماء، الماء بارد كيما نضالي نقول، نديرو دائما ماء بارد. Voilà ونديرو الماء niveau مع la viande toujours. هادي نزيدو شوية النار ونخلوها طيب. Voilà المحوته تاعنا راهي طابت، la viande تاعنا واجدة. دوكا نروحو نقليوها في الزيت باش نحمروها مليح، ندوريوها ونعطوها la couleur، parce que هي la base تاع le plat تاعنا. درنا الزيت سخن، راهو فيه الفارينه déjà، نحطوه يتقلى. Voilà الحويته تاعنا راهم bien dorés، نروحو ندريسيو l'assiette. Voilà المحوته تاعنا راهي واجدة، ان شاء الله يكون عجبكم le plat. صحة فطركم.